النهارده هنتعلم مع بعض الفرق الجوهري ما بين دالة اكس لوك اب ودالة في لوك اب، وازاي نستخدم دالة في لوك اب واكس لوك اب في الاكسل. هنبدأ بدالة في لوك اب. لو انا عندي جدول شكل ده كده في الاي دي والنيم والسيتي، عايز انا لما اكتب الاي دي بتاع الموظف هنا يطلع لي اسمه ومدينته والوظيفة بتاعته. اعملها ازاي؟ نبدأ نستخدمها الاول بدالة في لوك اب. اول خانة اللي هي بتاع الاسم ونكتب الدالة بتاعتنا بتساوي في لوك اب، ونفتح قوس. اللوك اب فاليو اللي هيدور عليها اللي هي ايه؟ الاي دي، كوما هيدور في التيبل اري. هيدور عليها فين؟ في التيبل اري اللي هنعلم على الجدول بتاعنا كله، كوما. والكول اندكس نمبر هو عايز قصادها فين؟ الكول اندكس نمبر هتكون اللي هو بيبحث عن الاسم عن الاسم اللي هو النيم ده ترتيبه كام في الجدول بتاعنا؟ في الرينج اللي احنا حددناه، 1 الاي دي، 2 الاسم، يبقى رقم 2 وكوما والاكزاكت ماتش بناخد 0 ونقفل القوس وانتر. دلوقتي لو انا كتبت هنا في الاي دي رقم مثلا 104 في الاي دي جاب لي اسمه خالد، كتبت 107 مثلا طلع احمد. هسحب المعادله بتاعتي في السيتي والوظيفه، هفتح المعادله بتاعتي واشوف ايه اللي عايز اثبته. طبعا الخانه بتاع الاي دي هتثبت، يبقى اف 4 والرينج بتاعنا هيكون ثابت وانتر، ونسحب المعادله بتاعتنا. طبعا هو جاب لي احمد واحمد لان هنا انا اللي عندي كل اندكس لازم نغيرها. كانت رقم 2، طب في المدينه هتكون رقم 3، في الوظيفه هتكون رقم 4. يبقى اهو لو جيت انا عندي في الاي دي مثلا كتبت 102 غير معايا، كتبت اي رقم تاني مثلا 110 ظهر لي الاسم محمود من القاهره اكاونتنت. غيرت الاسم تاني 106 مثلا هيكون احمد القاهره، 103 مثلا هيكون محمود واليكس واكاونتنت. طبعا دي داله في لوك اب. طب لو انا عاوز اعملها بداله اكس لوك اب، اكس لوك اب هتكون اسهل شويه. هنيجي في خانه الاسم نقول بتساوي اكس لوك اب ونفتح قوس، اللوك اب فاليو اللي هو الاي دي، كوما لوك اب اري. الاري بتاع الاي دي ده فين؟ اهو هنعلم على الاي دي، كوما تاني الريتيرند اري هيجيب ايه؟ لما اكتب له الاي دي عايزه يجيب ايه؟ الاسم، واقفل القوس وانتر. كتبت الاي دي جاب لي الاسم بتاعه. طبعا عايز اسحب المعادله بتاعتي على المدينه والوظيفه، هبحث عن، هاجي هنا واشوف انا ايه اللي عايز اثبته. طبعا الاي دي هيكون ثابت يبقى اف 4، لوك اب اري بتاعه ثابت، المتغير فقط الريتيرند اري اللي هو هيكون مره الاسم ومره السيتي ومره الوظيفه. اسحب المعادله بتاعتي تمام معايا كده، اكتب الاي دي يغير معايا الاسم والوظيفه والنيم. عايزك تعمل سيف للفيديو ده عندك علشان انا متاكد ان انت هتحتاج ترجع له تاني، وما تنساش تعمل شير للفيديو علشان غيرك يستفاد منه، وما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب لقناتنا علشان يوصلك كل جديد.